الفريق هي الأخرى سجلت ناجي واحد ليس من ركابها، وهو عبد القادر حارس المستثمرة الفلاحية التي سقطت بها الطائرة العسكرية، حيث نجا بأعجوبة من الموت بعد ارتطام الطائرة ببرج الحراسة الذي كان به. تفاصيل القصة الكاملة يسردها في تقرير إبراهيم برقاش. شاءت الأقدار أن يكون هو الناجي الوحيد من هلاك حتمي. عبد القادر عاش هول الفاجعة التي أخذت حياة أكثر من 200 شخص. مزاولة عمله كحارس للمستثمرة الفلاحية التي سقطت بها الطائرة العسكرية واصطدامها ببرج حراسته جعله يرى الموت بأم عينيه، لولا قفزه منها ما تسبب له في كسور في الظهر. فيش طيارات جايه انا وبعد التربيه طاحت وباقي غير على الطلاب طاحت. ما جيت لانه انا عندي واحد هاي شغل كورس عالي قاعد فيه عرض انا صوتي ديري الطياره جالس من ثم حطيت بالجناح تاعها بالجناح خاص ديرك بالجناح ثم كي شعلت في الاخر هذاك تسمى خلاص بدك تربي وخلاص صوتي. والدة عبد القادر عاشت أصعب اللحظات في حياتها وهي لا تعلم حالة ابنها المصاب. أنا كنت بالسبيطار عند العينين شبكت عيني راحت لي وكي لحقنا على 8 عيطوا لي قالوا لي ربي إن شاء الله ربي يشفى ربي يشفي لي وليدي واللي ماتوا الله يرحمهم. صاحب المستثمرة الفلاحية هو الآخر كان شاهدا على الحادث واشتعال الطائرة في السماء لحظات قبل سقوطها. الطيارة كي كانت هابطة شعلت في السماء والأرض تاعي المستثمرة تاعي وهذا وليد أختي عساس تما والطيارة كي شعلت في السماء هبطت. هو كي جا هارب منها شوكة راهو هنا في المستشفى عنده شق في ظهره. هو كي شاف الطيارة قاصدته هو في الشجرة في السماء، الشجرة كي قاصدها بالجناح تاع الطيارة هو صوتها كي صوتها هو خبط من جهة اليمين الطيارة طاحت في بلاصتو. هو راه مكسر من ظهره 3 خطرات 3 كسار في ظهره راهو الداخل. هي قصة عبد القادر الناجي من الموت بقدرة الله ليكون شاهدا على مئات الأرواح التي سقطت إثر هذا الحادث المأساوي.